مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم، وحنا معكم من الجديد في حصتنا جديدة. تحياتي للجميع في خاطر الناس اللي حبونا وتسالوا علينا من القلب للقلب داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. المهم الاخوان، غادي نتكلموا لكم اليوم على المشاكل اللي واقعه ما بين البدوية ويوسف الزروالي والوانكم. المهم الاخوان، هاد الطبقة طب البروتوكولات اللي كان غادي بهم يوسف الزروالي مع البدوية والوانكم، ولكن هاد القضية هذه اللي غاديين بها هاد الناس هادو الاخوان هادو تفرشوا بانوا على الحقيقة ديالهم، وتا يوسف الزروالي بان على الحقيقة ديالو. واش دابا تفهمتوا؟ يعني هاد التمثيلات اللي كانوا دايرين وهاد اللايبات اللي كيشعلوا وهاد الكتب وهاد الشي كامل غير بروتوكولات اللي هما غاديين، ويوسف الزروالي كيعجبو هاد الشيء هذا. باش حنا واحد القضية حنا اللي كنلاحظوا في يوسف الزروالي ولا البدوية ولا سمي كيعجبهم هاد الشيء هذا، كيعجبهم باش يبقاو غاديين منوضينها دايرين الكيره وغاديين. ولكن يوسف الزروالي تحط في واحد الموقع صعب في واحد الفيديو، ولكن ما بغاوش هذاك الفيديو راه كان غيدير ضجه، ولكن كيبان فيه غير الزروالي كيتكلم، والزروالي ما بانش كامل، بان غير شي حاجة اللي كتبان في الزروالي ولكن هو اللي كيهضر. ولكن الاخوان، هاد الفرشة اللي تفرش بها يوسف الزروالي، واش في النظر ديالكم نتوما اشنو تيبان لكم في النظر ديالكم هاد القضية هذه ديال يوسف الزروالي؟ يوسف الزروالي هو البدوية غاديين، حيت يوسف الزروالي فيت فيه كان داخل حتى لعند البدوية حتى للدار كاع، ماشي حتى للدار كاع، وفيت فيه كان داير تصاور مع امي زهره وكذا. ولكن الاخوان واحد القضية هنا، الوانكم ويوسف الزروالي غاديين بالبروتوكولات من بيناتهم. واش دابا تفهمتوا؟ مراد هذاك الوانكم ويوسف الزروالي تا هو داخل معاه في هذا ال système هذا. ولكن الاخوان هاد السلسلة اللي غاديين بها هاد الناس هادو، اش كيبان لكم نتوما في هاد القضية هادي؟ انا كيبان ليا على الفكرة ديالي اللي دار راسو فيهم راه غير كيخربق، باش نهضروا في الواقع. يعني مثلا بحال يوسف الزروالي كل مرة اش كيبقى يهضر، ولكن حنا من كنجيو نتابعو كنلقاو هاد الشيء ما منو والو، ولا داك الهضرة اللي كتقول البدوية راه ما منهاش، ولا داك الهضرة اللي كيقول يوسف الزروالي اللي كيتكلم عليها منهاش. المهم هادشي اللي كيهضروا فيه هما كامل تيبان ليا ما منو حتى حاجة، حتى شي حاجة اللي غنقولوا هي كاينه راه ما كايناش من هادشي هذا. بان هو غير مدوزين الوقت وغاديين ضاربين بضحكه على الشعب المغربي. ولكن حنا الاخوان نقول لكم واحد القضية، بنادم خاصو يفكر واحد الفكرة اللي هي خاصها تكون يعني مزيانه لبعض الاخوان. واش دابا فهمتي؟ مزيانه للناس. انا ماشي غادي نقعد نديرو نبقى حتى الاخر ونبقى نضحك على عباد الله، ماشي خدمة هادي. ولكن الاخوان شنو غادي نقول لكم، الا عطاك الله شي مهور زوين خاص تعطيه شي حاجة تكون زوينة، ما خاصكش تبقى تفلى عليهم تضحك عليهم مدور بهم الفيلمات. ولكن انا كنشوف لا البدوية لا الزروالي راه ماشي ناس صغار هادو، راه ناس كبار هادو، ناس يعني بعقولهم. واش بتفهمتوا؟ يعني مثلا كنقولوا شي ناس يعني صغار ولا شي حاجة تقدر تقول راه هادو صغار ما عارفين والو، ما المهم غاديش تقدر كاع تحط عليهم شي حاجة. ولا مثلا يعني الزروالي ماشي صغير، البدوية ماشي صغيرة، راه الاخوان كلشي كيشوفها في الفيديوهات، الزروالي تا هو كذلك كلشي كيشوف في الفيديوهات. ولكن الاخوان اش بان لكم في هذا المنظر اللي غاديين به هما؟ الاخوان تهلاو.